جواد حبيبي تأخرت، وينك لهلا؟ مساء الخير، شو كل ها؟ بصراحة قلت صار لي زمان أنا وياك ما قعدنا وتعشينا سوا، وصار لي زمان ما عملت لك أكلات طيبين اللي بتحبهم أنت. شو رأيك بهالمفاجأة؟ حبيت؟ كمان؟ ما فهمت. لا ولا شيء. يلا لكن حبيبي تعال. يلا تفضل. يلا يلا بس لغسل ايدي وبيجي لعندك. بدك تغسل؟ طب لا تطول يا عمري. طول حبيبي. والله إذا ما باكل معها لتكون ليلتي سودا. أكيد أكل عند إخواتك. حدوقك كوسة، شوفي شو طيبة، مساحتين ايه كلها كلها يا عمري. وخليني ذوقك هالتبولة أنا عاملتها، بده يطير عقلك فيها. سارة حبيبتي. شو يا عمري؟ ايه البقدونس انت فرمتي؟ لكن أنا فارمته وناقعته وفرم البصلات والبندورات والبرغلات كلها يا عمري أطيب. ايه روحي صحتين صحتين. واليالنجي كمان والله مو طيب، مثل العادة عملت لك اياه مثل ما بتحبه. كلي هلا شوف شو طيبة. والله طيبين كثير، وحاكل على شوي شوي، بس لهلا ابو محمد عامل صفقة جديدة. ايه وطمان صاير بجوز وعرفان انه في هيك اكل طيب، كنت ما اكلت، اكلت فكرتين حمار. ابو محمد قلت لي يعني مو اخواتك يلي كنت عندهم حشوك حشي اكل، لكن مشان ما تاكل معي هي حركاتهم. لا والله لا، فنجان قهوة شربت. فنجان قهوة قلت لي. زهلي هالكبة يا عمري، أنا كمان عاملتها كلها يا روحي، كلها كلها. إيه إن شاء الله ألف صحة. هلأ بقى يا روحي بدك تحكي لي شو صار حكي وشو حكوا علي إخواتك، هات لشوف. ابلع وقلي. دقيقة بس. يلا. ما حكوا شيء.